يا صديق. حبيبي. يا ابوي بسرعه ابي بعشرة، هي واحده تصير، لا تقول فيها هي ابي. ابي بعشرة. يا ابوي ايش بك على المسكين ده؟ يا ابوي اهدالي انت كمان، يعني ما تعرف الرفقه ديل؟ اكلوا البلد. مره دحين مسوي تدافع عنه. اهدالي بالله. حبيبي قاعد يشتغل يكد هذا. يا حبيبي اقول لا تناحلنا ولا شيء، امسك فلوسك يا خارج من العيد. السلام عليكم. وعليكم السلام. ايش بك زعلان حبيبي؟ هذا نفر ما في احترام، هو يقول رفيق. خلاص حبيبي انت ما في زعلان، عبي فل خذ الباقي، الله يعطيك العافيه، هديه هذا. ولا تصعر خدك للناس ولا تمشي في الأرض مرحا، إن الله لا يحب كل مختال فخور. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.